شوف، كتعرف بانه يعني حنا الهدف الاول اللي كان عندنا هو الهدف ديال la CAF. يعني اول نهار فاش جيت في شهر 9 من هذه 15 شهر، الهدف كان ديالنا الاول والاوحد والصريح هو كاس افريقيا. فالبطوله جات تدريجيا، يعني خدمنا بجديه، خدمنا، ضحينا 15 شهر. ما نقدرش نقول لك الكمية ديال التضحية اللي كانت، العمل كيفاش كان، ما كانش مسال، mais ما حدنا كنزيدوا في البطولة وحنا كان الامل كيكبر. واحد الوقت ولينا كنلعبوا على الحظوظ ديالنا من اجل تحقيق اللقب. حنا بالعكس، حنا شفنا باش الضياع ديالنا ديال اللقب، لان حتى الجوج ديال المقابلات الاخيرين وحنا كنلعبوا على، حتى المقابلة ديال الرجاء وحنا حتى 15 secondes التالية وحنا كنلعبوا على اللقب، على باش نكونوا حنا الاولين في 15 ثانية الاخيره. من بعد في المقابلة الاخيرة حتى الدقيقة 88 وحنا كنلعبوا على une place في ال Champions League، كنا حنا اللي مؤهلين. فبالعكس شفنا هذا من واحد الجانب ديال de motivation اللي هذه حفزنا كذلك لهذه المقابله. ما يمكنش مشات لنا، بالنسبة لينا حنا مشات لنا البطوله، لان ربي ما بغاش اكيد انه، ولكن ربي عادل دائما يعوضك.